رواد التعليمية، أمل ورواد شباب المستقبل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بنكمل من صفحة 31 في الhormonat. Özel bezler tarafından salgılanan kan yoluyla ulaştıkları organ ve dokuları üzerinde düzenleyici olarak görev alan organik moleküllerdir. يعني اللي هي الهرمونات هي جزيئات عضوية بتفرزها غدد خاصة وبتعمل كمنظم للأعضاء والأنسجة اللي بتصل إليها عن طريق الدم. أمينو أسيد بروتين في سترويت yapılı olabilir إنه ممكن إنها تحتوي على هياكل مثل اللي هي الأمينو الأحماض الأمينية اللي هي الأحماض الأمينية أميت أسيد عفوا والبروتين وستيرويد. Hormonlar üreme, beslenme, korku, heyecan, büyüme, gelişme ve homeostazi gibi pek çok yaşamsal olayda görev alır. يعني إنه الهرمونات بتشارك في العديد من اللي هي الفعاليات أو الأحداث اللي هي الحياتية، مثل اللي هي التكاثر والتغذية والخوف واللي هي الهيجان أو الإثارة واللي هي النمو والتطور وحتى التوازن. Bu yüzden canlılık için pek çok önemli. ولهالسبب هي مهمة من أجل أو مهمة جدا للحياة أو الحيوية. Az ya da çok salınması metabolik rahatsızlıklara yol açar. إنه بتفتح طريق أو إنه زيادة أو نقصان إطلاق الهرمون بيسبب اضطرابات في اللي هي عملية التمثيل الغذائي. Örneğin insanda hipofiz bezinden salgılanan ve kan yoluyla tam vücut dağıtılan büyüme hormonunun az salınması, cücleye fazla salınması devliye yol açar. يعني مثال على ذلك في الإنسان انخفاض هرمون النمو اللي بيفرز في الغدة النخامية وبيوزع إلى جميع أنحاء الجسم عن طريق الدم بيسبب التقزم اللي هو إذا كان منخفض وإذا كان إذا تم إنتاجه بشكل قليل، إذا كان خفضت بسبب التقزم، وإذا زاد بسبب اللي هو العملاقة. Yani بصير عملاق. Bitkilerde üretilen hormonlar ise büyüme, çiçeklenme, meyve oluşumu, yaprak dokumu gibi olaylar düzenler. يعني في النباتات الهرمونات اللي بتنتجها بتسبب أحداث مثل يعني بتعطي أمور مثل النمو والازدهار وتكوين اللي هي الثمار meyve oluşumu واللي هي سقوط الأوراق. Vitaminlerin genel özellikleri اللي هي الخصائص العامة للفيتامينات yapı maddesi veya enerji kaynağı olarak kullanılmaz. إنه ما بيتم استخدام الفيتامينات كمواد اللي هي الطاقة أو للبناء، يعني كمصدر للطاقة أو البناء. Düzenleyici ve direnç artıcı olarak kullanılırlar. إنه بيستخدم كمعدل أو كمنظم ومحسن للمقاومة. Enzimlerin yapısına
kalıtılarak katalizör olarak görev yapar. إنه بيعمل أو بيكون بيعمل كمحفز من خلال مشاركته مع في بنية الأنزيمات. Bitkilerde fotosentez ikasyonlarıyla doğrudan üretebildikleri gibi hayvanlarda öncül maddelerden dönüşüm rikasyonlarıyla da öğretilir. يعني إنه بيمكن إنتاجها مباشرة عن طريق تفاعلات اللي هي الفوتوسنتاز التمثيل الضوئي في النباتات أو وفي الحيوانات بيتم إنتاجها عن طريق اللي هي تفاعلات أو فرضية التفاعلات التحول عن طريق المواد. Vitaminler sağlıklı büyüme ve yaşam için mutlaka belirli miktarlarda alınması gereken moleküllerdir. يعني الفيتامينات هي جزيئات إنه يجب تناولها بكميات معينة لحتى يتم فيها النمو الصحي والحياة. Vitaminler yağda çözünen ve suda çözünen vitaminler olmak üzere iki temel grupta incelenir. يعني بينقسم أو بتنقسم الفيتامينات إلى قسمين اللي بتتحلل في الزيت واللي بتتحلل في الماء. Yağda çözünen vitaminler A vitamini karaciğer, balık yağı, tereyağı ve yumurta sarısında bulunur. إنه موجودة فيتامين A هو موجود في الكبدة يعني السوداء وزيت السمك والزبدة وفي البيض. Bürüme pigmentlerinin yapısına kalıtır. يعني يساهم في تكوين اللي هي أصباغ النظر. Kemiklerin gelişimi ve üreme için gereklidir. هو ضروري لنمو العظام وتكاثرها. A vitamini eksikliğinde önemli hastalıklar ortaya çıkar. إنه عند نقص في الفيتامين A يخرج اللي هو أمراض عدة. Örneğin gece körlüğü, kalp ve böbrek hastalıkları, halsizlik, derde kuruma ve bulanma. مثال على هاي الأمراض العمى الليلي وأمراض القلب وأمراض اللي هي الكلى والضعف والجفاف والتقشر bulanma. D vitaminin ön maddesi karaciğer, tereyağı, yumurta sarısı, balık yağı ve süt gibi besinlerle vücutta alınır. الفيتامين D أساس مادته اللي هي أساسه موجود أيضا في الكبد يعني في السوداء اللي بنعرفها والتريال هي الزبدة وصفار البيض وزيت السمك والحليب. Bu ön madde güneşin ultraviyoluyla ışınlarıyla D vitamini dönüşür. إنه هي المواد الأولية أو الأساسية تتحول إلى فيتامين دي عن طريق اللي هي الأشعة فوق البنفسجية، أشعة الشمس فوق البنفسجية. D vitamini kalsiyum ve fosforun
emilmesini ve kemiklerde depo edilmesini sağlar. يعني إنه بيساعد فيتامين دي على امتصاص اللي هو الكالسيوم والفوسفور وتخزينها في اللي هي العظام، خزنها في العظام. Vücuttaki kalsiyum ve fosfor dengesi bozulur. إنه في نقصه بينضرب أو بيضطرب توازن اللي هو الكالسيوم والفوسفور في الجسم. Bu durum dış ve kemik salgını olumsuz etkiler. إنه بيؤثر هذا الوضع سلبا على صحة الأسنان والعظام. D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm, büyüklerde kemik erimesi ortaya çıkar. إنه عند نقص فيتامين دي بيسبب للأطفال الكساح وبيسبب للبالغين اللي هي هشاشة العظام. Vitamin E, hücre zarının korunması ve damar tıkanıklığının önlemesi için E vitamini tüketim önlemelidir. يعني إنه بيعتبر استهلاك الفيتامين A مهما لحماية غشاء الخلية ومنع انسداد الأوعية الدموية. Ayrıca E vitamini vücutta kontrolsüz hücre bölgesini önleyerek tümör oluşumunu engeller. بالإضافة إلى ذلك يعني أنه بيمنع فيتامين A الانقسام غير المنضبط للخلايا في الجسم بيمنع اللي هو takvinha. Alzheimer hastalığının ilerlemesini yavaşlatması sebebiyle oldukça önemli bir vitaminidir. إنه فيتامين مهم للغاية بسبب اللي هو تطور مرض اللي هو الزهايمر. وهذا الفيتامين مهم بيساعد إنه على تقليل من اللي هو مرض الزهايمر. Bitkisel yağlarda tahıl tenerlerinde yeşil yapraklı sebzelerde çok miktarda bulunmaktadır. موجود موجود في الخضروات والحبوب والزيوت والخضروات ذوات اللي هي أوراق الخضراء. E vitamini eksikliğinde kısırlık, kaslarda yoğunluk, karaciğer hastalıkları, kırmızı kan hücrelerinin kolayca parçalanması gibi sonuçlar görülmektedir. يعني عند نقص هذا الفيتامين اللي هو فيتامين E بيسبب اللي هو أمراض مثل اللي هي العقم وإرهاق العضلات واللي هي أمراض الكبد وسهولة انهيار الخلايا الدم الحمراء. K vitamini kanın pıhtılaşmasında ve yaraların iyileşmesinde etkilidir. إنه هو مرض اللي هو فيتامين K فعال في تخثر الدم واللي هو التئام الجروح أيضا.
ispanak, karnabahar, lahana, domates, soya, fasulye, pirinç, kebehi ve yulaf filizlerinde bol miktarda bulunur. إنه موجود بوفرة أو بكثرة في السبانخ والكرنبهار اللي هو القرنبيط والملفوف والدوماتس اللي هي البندورة وفول الصويا واللي هو نخالة الرز والشوفان موجود فيها بكثرة. Ayrıca kalın bağırsakta bulunan bakteriler tarafından da sentezlenir. إنه بيتم تصنيعه أيضا عن طريق اللي هو البكتيريا الموجودة في الأمعاء الغليظة. Bilinçsiz antibiyotik kullanımının verdiği zararlar sonucu bağırsaktaki faydalı olan bu bakteriler zarar görür. النتيجة للضرر الناتج عن اللي هو الاستخدام الغير واعي للمضادات الحيوية تتلف هذه البكتيريا. اللي هي المفيدة في الأمعاء. Bu da K vitamini eksikliğine neden olur. إنه لها السبب بيسبب في نقصان اللي هو بيسبب نقصان في الفيتامين K. K vitamini eksikliğinde vücut bağışıklık sistemi zayıf düştüğü için hastalıklara yakalanma risk artar. إنه بيزيد من خطر الإصابة بالأمراض وبيسبب ضعف في اللي هو جهاز مناعة أو في مناعة الجسم عند نقص الفيتامين K. Yaralar daha geç iyileşir ve kanın pıhtılaşmasında sorunlar ortaya çıkar. إنه بنقص فيتامين K إنه ما بتلتئم أو بتتأخر الجروح لحتى تلتئم وتظهر مشاكل في تخثر الدم. B. Suda çözünen vitamini من الفيتامينات اللي بتتحلل في الماء. كنا عم ناخذ احنا الفيتامينات اللي بتتحلل بالزيت هلا اللي في الماء. C vitaminiyle B grubu vitaminler bu grup girer. يعني الفيتامين C والفيتامين B هو من ضمن هاي المجموعة اللي بتتحلل في الماء. Suda çözünen vitaminler B12 vitamini hariç vücutta depo edilmez, fazlası idrarla beraber atılır. إنه ما بيتم تخزين هاي الفيتامينات القابلة للذوبان في الماء في الجسم باستثناء الفيتامين B وبيتم إخراج اللي هو الفائض منه عن طريق البول. Bu yüzden günlük olarak tüketilmeleri gerekmektedir. لذلك إنه بيجب تناولها يوميا أو استهلاكها يوميا. Uzun süre vitamin C fakir gıdalarla beslenen insanlarda ilk önce suda çözünen vitaminlerin eksikliği görülür. إنه الأشخاص اللي بيتناولوا الأطعمة اللي بتفتقر إلى الفيتامينات لفترة طويلة بيعانوا أول من بيعانوا في البداية من نقص الفيتامينات القابلة للذوبان في الماء. يعني أول شيء بيحسوا فيه اللي هي بيحسوا فيه الفيتامينات اللي بتذوب في الماء. B grubu vitaminat B. B grubu vitaminlerin çoğu enzimlerin yapısına kalıtılarak hiyonizm olarak görev yapar. يعني أغلب الفيتامينات مجموعة B
تنضم إلى بنية اللي هي الإنزيمات وبتعمل كإنزيم. مثال على ذلك örneğin solunum enzimlerin yapısına katılan kiyonizmlerin çoğu bir grup vitaminlerden oluşur. إنه تتكون معظم الأنزيمات المساعدة في بنية إنزيمات الجهاز التنفسي من فيتامينات المجموعة B، هي اللي بتساعد في بنية اللي هي إنزيمات الجهاز التنفسي. B grubu vitaminler genellikle et, süt, yumurta, hububat, karaciğer, yeşil sebzeler, yer fıstığı ve soya fasulyesinde bulunur. إنه فيتامينات B موجودة في اللحمة والحليب والبيض والحبوب وأيضا الكبدة اللي هي الخضروات الخضراء وفي الفستق وفي الصويا. Ayrıca B grubu vitaminlerin bazı çeşitleri bağırsaklarda yaşayan bakteriler tarafından da üretilmektedir. أيضا موجودة في إنه بيتم إنتاج بعض أنواع الفيتامينات B أيضا عن طريق البكتيريا اللي بتعيش في الأمعاء. B grubu vitaminlerin eksikliğinde bellegra, beyirberi ve anemi, kansızlık gibi hastalıklar baş gösterir. يعني عند نقص الفيتامينات أو الفيتامين B يسبب أمراض مثل اللي هي بيليغرا. يسمى المرض هذا بالبلاغرا أو الحصاف، والبربري يسمى بالبربري، وفقر الدم. Bellegra hastalarında başta psikolojik sorunlar olmak üzere ishal, kansızlık, cilt enfeksiyonları ve ağız içinde yaralar görülür. إنه بيعاني أمراض يعاني أو يعني أصحاب المرض البليغرا بيعانوا من مشاكل نفسية وإسهال وفقر الدم والتهابات جلد وتقرحات في الدم. Berberi ise bir sinir sistemi hastalığıdır. إنه مرض البربري هو مرض في الجهاز العصبي. خلاص هيك نكون وصلنا لنهاية درسنا، بنكمل الدرس الجاي فيتامين G أو C عفوا، وهيك نكون وصلنا لنهاية درسنا صفحة 34.